حيدر، ولك هسه هذا السطل مو متروس زاهي، تشبيك. حسون، تريد بس دراجتك غير بعدني ما غسل. هو زاهي، اغسل اغسل اغسل. يا يا ولد، قوموا عوفوا الدراجات، ايديكم صارت في اكزيما، 24 ساعة تغسلون. قوموا خلينا نطلع نشوف لنا مجلس. تعبان فتحي، والله صدق تعبان، غير الدراجة فايدتنا. حمودي، انا الدراجة مالت الله صدق، يحكي هذا حيدر، الدراجة اروح بيها اول شيء للمجلس، تمام، وعندي لعبه. وانا اروح واروح بيها بيها التمرين. للحبيبه. وين؟ انا اروح بيها للحبيبه. لو للحبيبي. شوف حظه، هسه انا شغل وهاي. ما حيدر، حيدر، والله لا بك شيء، عم دوريات شنو كضاك شيء. العدة فتحي؟ شنو العدة؟ اليوم عندنا مجلس، اليوم عندنا لعبه، إيه؟ اليوم عندنا حبيبي. ايش بيك انت؟ غير عندي دراجة اروح بيها الحبيبة اتونس بيها. حيدر، طلعوا اهلها، طلبت وراك دورية وانت بدراجه، لا يصير لا بك يصير شيء. بك شيء، هسه احنا ما لنا هاي، لا يصير بك شيء، والله نخاف عليك. ها؟ نخاف عليك لا يصير بك شيء. هاي إحنا مو أبعد الاسفنجه على وهاي شيء. عمي السطله تروح مني مالتك. أروح. خويا كمل غسل. حمودي، اوصلك للبيت حبيبي. يلا يلا، شغل شغل. نروح للبيت. كان بعد ما غسل. مو سالفة هذا، مو سالفة اطبيها البيت بس. خليها خليها بزاهيه وروح، يلا. بالي. يلا. انا حذرتك، ودير بالك انت على روحك. الله كيفك؟ كريم. والله أنت الخسران. حضر روحك، حضر كيفك؟ روحك. كيفك؟ يلا حمود، يلا. ما عندكم موضوع. يلا نزلها نزلها. لا تفيدك هاي السوالف تعبانة. ما عندكم، ما عندكم. تفضل حبيبي. مشكور حبيبي حسوني. بعد قلبك. اقول لك تدلل. صدق، قبل لا تروح حاجة حيدر، هاي بطل سوالف البنات، والله لا ينكاب. أخوي، بعد صغير. هو ما يدري شنو سوالف البنات وشنو العواقب مالته، يعني لو سجن لو عشاير. سهلة سهله، انت ما شفت انا من حاكي ما اخذها كلها بالشغله، أنا يلا تعجبت منا علي هسه. وما ادري شنو، واخذ الدراجة وروح، سهلة. يلا. انا حاكي، يلا دير بالك. الو، ها حياتي، يلا جاي جاي بالطريق انا. بالك من السوق. يلا جاي. ترى الموتور كنت صاحبي. لا تخليني وحدي، منين اعرف الناس؟ لا اقدر اعاشر، لا خلق عندي احب، شلون غيرك؟ انا وياك كلش خلصت ودي.